السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم في قناتكم طيور الزينة. النهاردة يا جماعة جايلكم بفايدة وعشبة مهمة جدا، متكلمتش عنها قبل كده. بستخدمها من فترة طويلة ومحققة معايا نتائج. يعني عشبة تعتبر صيدلية متكاملة. هكلمكم النهاردة يا جماعة عن فوائد الشعير. الشعير ده يا جماعة موجود طبعا متوفر عند العطار، تمام. هكلمكم ازاي اقدمه للطيور الزينة البغبغانات واستفاد بالمية بتاعته ازاي. لو حضرتك بتربي حمام ممكن تستخدم ميته للحمام، وبرده للبغبغانات برضو بتقدمها، تمام. هكلمكم الاول عن فوائد الشعير ده يا جماعة. الشعير بيحتوي على الالياف الطبيعية، تمام، وبيحتوي على فيتامين ب6، وطبعا بيحتوي على النحاس والزنك، وبيحتوي على الاملاح المعدنيه. دي طبعا الاملاح المعدنيه مهمه جدا للطيور كلها. بيحتوي على الكالسيوم، ويعني مضاد قوي جدا للاكسده. وطبعا احنا اتعودنا ان احنا نستخدم حاجات طبيعيه احسن من اننا نستخدم حاجات مصنعه، فنلجأ الاول نستخدم الحاجه الطبيعيه، ودي ليها فايده اكتر، غير مصنعه، ما فيهاش مواد حافظه. انتوا عارفين ان اي ماده حافظه تبقى خطر على الطيور. لسه فوائد الشعير مخلصتش يا جماعه. هكلمكم كمان عن ان هو بيخلص الطائر، وخصوصا البغبغانات الكبيره، الاحجام كبيره زي الزنجباري والذره والكوكتيل. الطيور ده يا جماعه اصلا بتحب انها تكون في مساحه كبيره، تتحرك وتطير في مساحات واسعه، تمام. بتخلص الطيور دي من الاكتئاب. الطيور دي بيجيلها اكتئاب ممكن يعرض، وبيبقى سبب اساسي ان العصفور بيقوم انه بينتف الريش بتاعه بسبب اللي هو عنده اكتئاب، ان هو المكان اللي هو فيه مش مرتاح فيه، فبيعرضوا للاكتئاب. لا، الشعير بيهدي الاعصاب خالص للطيور، تمام. بيحتوي على مواد زي مادة الدورابين، وبيحتوي على مادة الفوليك، والعديد من المعادن زي معدن الحديد والفوسفور، ومعالج قوي جدا للإسهال. بيحتوي طبعا على مادة سبحان الله بتعالج أي مرض يخص الأمعاء يا جماعة. بينظف الأمعاء من أي حاجة عالقة بالأمعاء بتسبب كفطر كميكروب للطائر. هي بيخلص المعدة، بينظفها، يعني زي بيعملها زي فلتر كده يا جماعة للمعدة، تمام. طبعا مية الشعير ده يا جماعة بتعالج السعال عند الطيور، وبتعالج ومنشط للكبد. وده طبعا الكبد ده يا جماعة مركز السموم، زي ما احنا عارفين في جسم الطائر. بيفلتروا من السموم وبيغسلوا، يعني يكاد ان هو بيرجعوا زي اكنه الزغلول او الفرخ الصغير لسه طالع، بيبقى نقي جدا، مفيهوش اي حاجة عالقة او شائبة في الكبد، بتنقيه طبعا. وطبعا يا جماعة بيقوي المناعة. والفترة الأخيرة دي كان ناس كتير أوي اتكلمت عن الموضوع دوت، إن كبشر كمان تستخدمه لتقوية المناعة. للشعير ده مواد كتير. عشبة الصراحة ما ينفعش يعدي عليا أسبوع إلا لما أكون بقدمها للطيور. ودلوقتي هقول لكم يا جماعة أنا بقدمها إزاي للطيور. الأول بجيب شوية زي دول، وبعدين سعره مش غالي كمان خالص، يعني في المتناول. يعني هجيب شوية مثلا، نفترض مثلا ب5 جنيه مثلا. هتاخد كوباية دي هتنقعها لمدة ساعة ساعتين. طبعا قبل ما تنقعها بتغسلها من التراب والحاجات ديت، وبتنقعها ساعتين.
وبعد كده بتسيبه على النار لمدة 10 دقايق يغلي. اول غلوة معاك بتسيبه يبرد خالص، بتغطيه طبعا وبتسيبه يبرد، وبتبدأ بقى انك تصفي الحبوب بتاعته دي، وبتحطها في علبة بلاستيك جوه التلاجة، وبعد ساعة بتقدمها للطيور. تمام، تكون المية كمان بتاعته بردت، يبقى ده في علبة لوحده، والمية بتاعته هنحطها في ازازة ونشرب بيها العصافير. طبعا بنكون احنا معطشينها عشان نضمن انه الطائر شرب منها واستفاد من المية، وطعمها يعني مذاقها هيبقى حلو للطيور. يعني عاوز تخففها مفيش مشكلة، بس انا عندي طيور بتشربها عادي يعني. ودي طبعا يا جماعة كانت معلومة عن فوائد الشعير. في اخوة العرب زي في الجزائر وتونس والمغرب والاردن وسوريا بيستخدموها كأكل الحمام رئيسي، بس طبعا بيتخلصوا من البوز بتاعها العالق ده. تمام، البوز ده يا جماعة بطريقة بيحطوها في كيس قماش وبيخبطوا عليها بخشبة كده، فالبوز ده بيتكسر. وفي دلوقتي مكن اتعمل غير العملية اليدوي، في ناس يعني بتبيعه من غير البذور ده. طبعا عشان مش بقدمه للحمام كأكل كده ناشف، انا بقدمه لهم يعني بالنسبة للحمام بقدم المية بتاعته لتر من مية الشعير، بخففه ب4 لتر مية وبشربه للحمام. تمام، بالنسبة للطيور بقدمه لهم كوجبة بياكلوها زي الغلة المنقوعة، بقدمها لهم معاها، والمية كمان بقدمها. في كمان ناس بتستخدم الرز بتاع الشعير. الشعير ده يا جماعة بيخش مكنة وبيطلعوا منه قلب من جوه، واسمه رز الشعير. الرز الشعير ده بيتقدم مع الكلفة بتاعت الحمام. هكلمكم عنها في تقديم الكلفة الناعمة للزغلول. بيستخدموا رز الشعير فيه، لانه طبعا زي ما احنا اتكلمنا عن فوائده كتير جدا. معلش يا جماعة لو طولت عليكم، بس ده والله للإفادة. انتظروني في فيديو جديد. طبعا لو عجبكم الفيديو ما تنسوش الاشتراك واللايك، واللي عنده اي سؤال يا جماعة يخص الطيور يسيبها لي هرد عليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.